السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو هذه فغنشوفوا لا سانتيز دي اسيد غاز. سي تري بيان اللي طلب عليها بزاف منكم. الفيديو اللي قبل شفنا البيتا اوكسيداسيون، شفنا لا ديغراداسيون ديال لي اسيد غاز كيفاش تنهرسوهم. اليوم غنشوفوا كيفاش تنقدوهم. سي تري بيان، داكشي ساهل. دونك غادي تتبعوا معايا مزيان باش تفهموا. دونك في هذا الفيديو هذا قبل ما ندخلوا في لي ديتاي فخصنا نعرفوا دي جينيراليتي، يعني اساسيات باش نفهم مزيان. خصني دائما الاساسيات نفهمهم. شنو هما هاد الاساسيات؟ هما هادو: ليو دو سانتيز دي ليبيد، فين تنقاد هاد لي ليبيد. انا بغيت نعرف كيفاش تنقادوهم، ولكن فين تيتقادو بعدا؟ في لو سيتوزول كما تشوفوا معايا. سي تري بيان. لا سانتيز سو في ابارتير دو ابارتير. شنو هي ابارتير؟ يعني اول حاجه باش نقاد لي زاسيد غير خصني اول كومبوزي. شنو هو هاد الكومبوزي الاول؟ هو لاسيتيل اسكو اللي كنا قادينها في لاغليكوليز. اخر كومبوزي تيتسالي في لاغليكوليز هو لاسيتيل اسكو. سي تري بيان. كاين البيريفات تيتحول لاسيتيل اسكو. المهم هذا هو اللي مهم بزاف. لاسيتيل اسكو هو منين تبدا، يعني بحال قلتي هو السارود باش نبدا سميتو لا سانتيز ديال لي اسيد غرا. ثاني حاجه او ثالث حاجه، les intermédiaires de la synthèse sont liés par covalence à une protéine de transport d'acyle اللي سميتها ACP، يعني acyl carrier protein. اش نقصدوا بهذه الجمله هذه؟ الجمله هاد لافراس تقصد ليا كو باش نقاد انا لي زاسيد غرا فتندوز من بزاف ديال لي كومبوزي، دابا نعرفوهم اشنو هما هاد لي كومبوزي هادو. ولكن هاد لي كومبوزي اللي تندوزو منهم تيكونوا لاصقين مع هاد لا سي بي اللي هي سي اون بروتين دو ترونسبور. سي تري تيكونوا لاصقين معاها عادي. وكاع اللي لاصقين معاها تسموهم على حسابها، تنكتبوا السميه ديالو تنديروا سي بي، يعني لاصق مع سي بي. المهم دابا نفهموا هادشي ان شاء الله. لا بيوسينتيز دي زاسيد غرا، يعني باش نقاد دي زاسيد غرا خصني جوج ديال لي سيستيم، ومهمين هاد لي سيستيم هادو. بلا بهم ميمكنش دير تقاد لي ليبيد. كاين اول سيستيم اللي هو لاسيتيل اسكوا كاربوكسيلاز، ولا سميه انزيم بحال اسيتيل اسكوا كاربوكسيلاز. وكاين ثاني انزيم اللي هو لاسيد غرا سانتاز. هاد الاول هذا فتيخدم هي في لينيسياسيون، يعني في لاكتيفاسيون، يعني في المرحله الاولى اللي غنديرو في هذا الفيديو. المرحله الثانيه اللي غنديروها في فيديو اخر ان شاء الله فغيخدم هاد الانزيم هذا اللي تتكون بزاف ديال لي زونزيم. هو كومبلكس تيتكون بزاف ديال لي زونزيم. دونك اللي سميتو لاسيد غرا سانتاز. سي تري بيان، تيخدم في لالونجمون. المعلومه الاخرى كو لو ان ا دي بي اش 2 تيخصني تا هو باش نقاد سميتو لي ليبيد لي زاسيد غرا. علاش؟ parce que les NADP تنستخدمو utiliser pour les actions de réduction، يعني تنستخدمو في les réductions تعطيني les H، حيت فيها les H tout simplement. آخر معلومة هي l'élongation. L'élongation s'arrête au niveau du palmitate اللي غنديروها في الفيديو الثاني إن شاء الله. هاد l'élongation هادي se déroule dans la mitochondrie. C'est très bien. عقلوا على la mitochondrie. أما l'initiation تطرا في السيتوزول. C'est très bien. عقلوا que l'élongation ou la synthèse des acides gras تسالي ليا au niveau du palmitate. C'est 18 0 en saturation. C'est très bien. كاين كثر من البالميتات ولكن حنا تركزوا على هذا اون ديتاي. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد المعلومات هادو ديروهم في حلقه في ودنيكم. سي تري بيان. لا ليبوجينيز. شنو هي لا ليبوجينيز؟ لا ليبوجينيز هي لا سانتيز ا نوفو ديال لي ليبيد لي اسيد غرا اسونسيلمون اللي خدامين عليهم حنا دابا. شنو هما لي زيتاب ديال لا سانتيز ديال اسيد غرا؟ دابا نعرف لي زيتاب، عرفنا لي جينيراليتي. دابا لي زيتاب كاين 4 104. كاين l'activation, l'allongement, terminaison, l'élongation et désaturation. فهاد الفيديو حنا غنديرو هي l'activation اللي هي اول مرحله l'initiation. سي تري بيان. كما تشوفوا معايا l'activation et l'initiation. La synthèse des acides gras commence par la carboxylation. donc la carboxylation يعني غادي نلصق CO2 فشي حاجه. لا كاربوكسيل ديالاش فين غنلصقها؟ في لاسيتيل اسكوا او لاسيتيل كوا اون مالونيل كوا باش يولي ليا مالونيل. تلصق فيه CO2 باش يعطيني مالونيل. سي تري بيان. باغ لاسيتيل كوا كاربوكسيلاز. حيدوا عليا هاد لاسيون كاربوكسيلاز يعني لونزيم اللي تدير هادشي هي هادي. دون لو كوفاكتور اي لا بيوتين. لا بيوتين هي الفيتامين بي 8. سي تري بيان. كما تشوفوا معايا لاسيتيل كوا هو هذا CH3 CO اس كوا.
كما نشوفوا معايا عارفين الستركتور ديالو. بيان سور تيخصني لا بيوتين كما قلت لك اللي هو ستان كوفاكتور، يعني عنده بزاف ديال الادوار. من بين الادوار المهمه اللي تيلعبها هي انه تيستخدم في لا سينثيز ديال السيليكا. تيخصني انرجي ا تي بي، هي تنكونسومي هذا تعطيني ا دي بي بلس فوسفات انورغانيك، سي تري بيان. لونزيم تدير لي هادشي هي لاسيتيل كوا كاربوكسيلاز ولا كاربوكسيلاسيون. المهم لونزيميه هادي تعطيني مالولين كوا، سي تري بيان. كما تشوفوا معايا لاسيتيل بقى هو هي لصقت داك السي او 2 كاربوكسيلاسيون، لصقتها لصقتو هنايا كما تشوفوا معايا، لصقتو هنا وحيدت هاد اش من هنايا، هي اش بلس حيدتها على حسب ليبريداسيون ديال سميتو داكشي قريناه في الشيمي في اس 2، قريتو في الشيمي في اس 2 شيمي اورغانيك، ليبريداسيون ديال كربون اس بي 3، سي تري بيان. كما تكونوا فهمتوا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو لا دوزيام ايتاب. الى اللقاء.